نظرة سريعة على الإعلام ودوره. هنجد إن الإعلام هو المشعل النور اللي بيضيء الطريق للأمة، اللي بيهدي الجميع، اللي بيهدي الشعب، اللي بيحرر العقول، اللي بيحصل على المعلومة للمواطن البسيط، اللي بيوفر له وجبة جيدة من الأخبار اللي بترضي نهمه. وأعتقد إن العديد من الفضائيات بتقوم بالدرجة الأولى على الزملاء الصحفيين والإعلاميين. ده من ناحية. من ناحية أخرى، الإعلام في الوطن العربي عامة وفي دول الربيع العربي خاصة تعرض للعديد من الهجمات، كان آخرها اعتصام أحد الصحفيين الزملاء في تونس للمطالبة بحرية الإعلام والتعبير. كان آخرها التقرير اللي طلع عن لجنة الدفاع عن حرية التعبير اللي رصدت 60 انتهاك للحريات وللرأي العام في مصر خلال 6 أشهر. كان آخرها موقف نقابة الصحفيين اليمنيين للدفاع عن حرية الرأي والتعبير وحرية إصدار الصحف وعدم تلبية الثورة لمطالب الصحافة. اليمن كان لها ظروف خاصة وموقف خاص. كان في أحد الصحفيين هنالك انتقد الحكم وانتقد النظام، فكان عقوبته الجلد والحبس والغرامة. حدث هذا الأمر في اليمن. في اليمن، بس ده كان قبل الثورة. ولكن البعض يرى، اسمح لي يعني قبل أن نتحول إلى هذا التقرير، تحول الأمر من قبضة مشددة إلى انفراد من قبل بعض الإعلاميين، أليس كذلك؟ الانفراد ده نتيجة الثورة. الشعب لم يعد يخاف، الشعب لم يخشى أحد، وبالتالي الصحفي ده في المقدمة. ازاي الشعب يحصل على حريته والصحفي ما حصلش على حريته؟ كان في قبل الثورة كان في تجديل للصحافة وللحرية وللإعلام وحرية الرأي، لكن ما كانش موجود بالشكل اللي موجود دلوقتي. لما النظام السابق حاول يحاكم إبراهيم عيسى ويسجنه، كان في وقفة من نقابة الصحفيين وتصدي ليها. لكن النظام الحالي ما بيحاكمش إبراهيم عيسى لوحده، ده بيحاكم إبراهيمات عيسى، بيحاكم محمود سعد، بيحاكم الزملاء اللي رصدت اللجنة أسمائهم عدد كبير. خالد طيب صلاح. جميل. قبل ناخذ هذا العدد الكبير، اسمح لي يعني أن نخرج ونتابع هذا التقرير قبل أن نستكمل هذا الأمر، خصوصا الإعلام بعد ربيع الثورة المصري. أريد أن أقول سريعا بعض الإحصاءات. بلغ عدد القنوات الفضائية العربية نحو 733 قناة، أغلبها مملوك لمؤسسات خاصة. يبلغ نصيب دول الربيع العربي منها كالتالي: تبث في تونس 10 قنوات فضائية، منها 3 قنوات حكومية، ويتوقع أن تصل إلى 39 قناة تقريبا، فيما يبلغ عدد الصحف فيها نحو 125 صحيفة بين يومية وأسبوعية. مصر فيها نحو 54 قناة فضائية، منها 31 قناة خاصة، في حين تبلغ عدد الصحف التي تصدر منها هنا نحو 552 صحيفة ما بين يومية وأسبوعية. أما ليبيا فيوجد فيها 20 قناة تلفزيونية، منها 3 قنوات رسمية. اليمن تبلغ عدد القنوات الفضائية 14 قناة، منها 4 قنوات رسمية، 10 قنوات خاصة، في حين تبلغ عدد الصحف فيها نحو 482 صحيفة ما بين يومية أسبوعية شهرية. ووفقا للإحصاءات الآن يعد التلفزيون المصدر الأكثر ثقة لدى الرأي العام في دول الربيع العربي، يليه الراديو ثم الصحف. قبل أن نكمل كل هذه النقاط، دعونا نتابع بداية هذا التقرير الذي يتحدث عن الإعلام العربي بعد ربيع الثورات العربية بين الحقيقة والتضليل. نتابع. أحداث متلاحقة وأخبار سريعة تصل إلى الجميع في لحظات معدودة، ولكن هل هي حقيقية أم مجرد أكاذيب يروجها الإعلام؟ هذا هو حال الصحافة في الوطن العربي. فالصحافة التي تغنت بزين العابدين بن علي على مدى 30 عاما، ومثلها في مصر غردت لمبارك، وأخرى في ليبيا وفي أنحاء الوطن العربي، ثم انقلبت للنقيض بعد ثورات الربيع العربي. فهل هناك قيود على حرية الصحافة والإعلام؟ ففي الأردن أقر البرلمان تعديلات جديدة على قانون المطبوعات والنشر الأردني لتنظيم عمل المواقع الإلكترونية، ويلزم القانون الجديد المواقع الإلكترونية بالترخيص والتسجيل، وبأن يرأس تحرير كل موقع إخباري رئيس تحرير عضوا في نقابة الصحفيين، وتطبق عليه التشريعات أسوة بالصحف. وفي تونس بعد الثورة التي أشعل البعزيزي ثورتها ليفتح البوابات واسعة أمام ثورات الربيع العربي، تنشر على الدوام تقارير عن خطورة التعيينات على رأس المؤسسات الإعلامية، وهو موضوع خطير وحساس،
خاصة في المرحلة الانتقالية التي تشهدها البلاد في ظل التجاذبات الحزبية والسياسية، وكذلك مع اقتراب الاستحقاق الانتخابي. وفي مصر التي يراهن البعض أن تجربتها الديمقراطية بعد الثورة ستحدد المسار الأخير للثورات العربية الأخرى، أكد صلاح عبد المقصود وزير الإعلام أن هناك سياسة جديدة من أجل إعلام جديد وهو إعلام الشعب وليس إعلام الحكومة، وأن سياسة الفكر الواحد التي كانت مطبقة لم تعد موجودة الآن، فيما يشير بعض المراقبين إلى تغيير حال الصحافة في ليبيا نحو الأفضل، حيث كان معمر القذافي يكره الصحافة الحرة ويعتبرها عدوه الأول، ولهذا منع الصحف الدولية من دخول البلاد، كما راقب الانترنت على نحو شديد. يرى البعض الآخر أن ما تحقق للصحفيين الليبيين هو محض حرية نسبية، إذ ما زالت نفس القوى تريد تكميم الأفواه، لأنهم هم أنفسهم في ليبيا قبل الثورة وبعدها أصحاب السلطة والمصالح الشخصية. لمدارات يومية، نقاء رعد. نعم، كما تابعنا في هذا التقرير، إن كان مشروع الاستبداد السياسي في المنطقة العربية قد بدأ بالسقوط أيها الإخوة، فإن عملا شاقا ومهما ونوعي ينتظر النخب الحاكمة الآن في بلدان الربيع العربي هو عمل لن يصح أو يستقيم دون أن تكون الأساسات والمنطلقات سلمية وأكثر شفافية. سيد جبيلي، ماذا يجري في مصر إعلاميا في هذين العامين؟ ماذا جرى في المشهد الإعلامي المصري كإعلام اليوم؟ كيف تقيم عملية الانتقال أو التحول الإعلامي تحديدا؟ قبل التقرير قلت هناك إبراهيمات عيسى كثير كما حدث في عهد مبارك. نتحول إلى هذا الأمر، كيف تراه وما هي الأمور والانتهاكات التي أنت رصدتها خلال هذين العامين في الإعلام، خصوصا بعد وصول محمد مرسي وهو ينتمي للتيار الإسلامي؟ ده كان موقفنا سنة 95 ضد القانون 93. أرجو أن تقترب القانون المشبوه اللي كان بيحتوي على عبارات مطاطة كانت بتهدد مصير الصحافة والصحفيين السجن. الصحفيين بنضالهم وكفاحهم لم يستطيع نظام مبارك بكل ما أوتى من قوة، بكل ما أوتى من استبداد وتعسف ورشاوي وقانون الجزرة والعصا، لم يستطع أن يثني الصحفيين عن كفاحهم ونضالهم. وكان على رأس الصحفيين اللي طالبوا بإسقاط القانون إبراهيم نافع نفسه، اللي كان في ذلك الوقت صحفي حكومي واللي كان بيرأس مجلس إدارة وتحرير جريدة الأهرام. كان في لفيف من الصحفيين الأبطال اللي تصدوا، من ضمنهم الأخ قطب العربي الأمين العام المساعد الآن للمجلس الأعلى للصحافة، من ضمنهم الأخ محمد نجم الأمين العام للمجلس الأعلى للصحافة، من ضمنهم الأخ صلاح عبد المقصود متولي صلاح عبد المقصود اللي بقى وزير إعلام دلوقتي، من ضمنهم الزميل يحيى قلاش طيب. رئيس اللجنة جميل. الوطنية يعني للدفاع عن حرية الصحافة. لكننا في ظل الأخ الرئيس محمد مرسي ما زالت بدلة السجن في بيتي، كلنا مهددون بالسجن تحت رئاسة محمد مرسي وإخوانه. لما تبقى مؤسسة الرئاسة بتحرك على الدعاوى القضائية ضد الصحفيين، يا أخي أنت ضد إبراهيم عيسى، جميل ضد الدكتورة منال عمر، ضد عبد الحليم قنديل، طيب ضد باسم يوسف، ضد عنتر عبد الله، ضد إبراهيم عيسى، ضد خالد صلاح، ضد مؤسسة الرئاسة بنفسها اللي بتحارب حرية الصحافة والإعلام. لما يطلع وزير العدل يحارب حرية الصحافة ويسيب من قبض الصحفيين. جميل. لما رئيس اللجنة الدستورية يقول لنقيب الصحفيين السادات ضحك عليكم وانتم ما فيش على راسكم ريشة وما فيش حاجة اسمها السلطة الرابعة، كل ده بيدل على ايه؟ مصر بعد الثورة لا تختلف كثيرا. ولكن ماذا عن الدستور الذي كفل الحرية؟ أي دستور هذا؟ أي ولكن هذه حرية إغلاق الصحف، حرية حل النقابات، حرية حبس الصحفيين. هل أغلقت صحيفة؟ هل أغلقت قناة فضائية؟ هل أغلقت صحيفة أو قناة فضائية؟ اذكر لي بالأسماء، أنقل لك وجهة النظر الأخرى كي نكون موضوعيين وشفافين. اللي حصل مع قناة دريم، اللي حصل لم يحدث غلق مع قناة دريم. قناة دريم تبث من خارج المدينة كما قال وزير الإعلام المصري وعليها مستحقات مالية. اذكر لي صحيفة واحدة تم غلقها في عهد الثورة انها تبث من الخارج. جميل. توفيق عكاشة رغم اختلافي معه، جميل. لكن هل
بحريه الراي والتعبير ان يتم غلق قناه الفرعين لانها عرضتهم، ولكن وحصل على إن كان أحكام حرية قضائية الرأي بها ومنعوها. إن كان حرية الرأي بها تحريض الآن، هل هذا موجود وتريد أن يكون أي تحريض يعني حرية هذا؟ رأي أخرج أي على تحريض الشاشة هذا؟ وأتحدث وأقول إن لو كنت رجل اذهب إلى كذا، واليوم أخذ توفيق عكاشة على فكرة براءة، ولكن أنقل لك وجهة نظر مفقودة الآن. اسمح لي الآن، هل بالسب والقذف والألفاظ وكذا وكذا يكون هكذا الإعلام يعني؟ طب واللي بيحصل في القنوات جميل. التطاول والسب والقصف، ولما يطلع يتهموا الفنانات، ولما يطلعوا يتطاولوا على الصحفيين، لما يطلع يتطاول على الاعلام، لما بيجيب واحد محامي يقول لك دول احنا خراب ودول نعاج وهنفعل بيهم، لما وفي الاخر احد المشايخ اللي تطاول على الجميع طلع واعتصم. لكل فعل رد فعل يا سيدي، أليس كذلك؟ هل بالابتذال؟ لكل فعل رد فعل. هل بالالفاظ الجارحه؟ جميل. هل بالخروج على النص؟ والرئيس لا يهان يعني؟ افتح القناة، افتح الصحف وشاهد المقالات التي تكتب. وهو الرئيس النقد معناه ان انا اهين رئيس جمهوريه قال وهيبه بنفسه الدوله. لقد تصدقت بنصف عرضي، ماشي، وانا ليست لي حقوق ولكن علي واجبات. هو اللي قال ذلك. ممتاز. ليه بيرجع في قوله؟ طيب جميل، يعني انت تقول بانه رجع في قوله مع انك لم تعطيني معطيات على بعض القنوات التي اغلقت. انقل واللي انا لك قلت على وجهه دريم نظر واللي قلت مفقوده، على الفرعين. واتمنى انت ذكرت قطب العربي وذكرت صلاح عبد المقصود وكلهم ينتمون للتيار الاسلامي ونكل بهم ايضا في عصر السابق. كلنا نكل بنا في العصر السابق. جميل. وليس هم لوحدهم. تمام. وانا اسف، انا ما بقولش تيار اسلامي، جميل. ده التيار اليميني، لان كلنا مسلمين. انا اسم احمد ولا اجي اقول ناس اسم بطرس ولا يعقوب ولا بنيامين ولا غيره. جميل. بلاش اسم اسلامي او مصطلح اسلامي. التيار اليميني. جميل. التيار اليميني الذي يتبع المشروع الاسلامي ويريد مشروع اسلامي. انت تريد مشروع اسلامي مع انك رئيس حزب الشعب يا فندم، المادة الأولى لحزب الشعب الديمقراطي أن يكون المرجع الأساسي للتشريع في مصر هي الشريعة الإسلامية. طيب ممتاز. فما حدش زاد علينا. ما انت يميني اسلامي